السلام عليكم، معكم وليد الجابري من سلطنة عمان من مسقط. عمري 34 سنة. اليوم راح إن شاء الله أتكلم عن سيارتي التيجوان آر لاين 2019. طبعا هذه ما أول سيارة أمتلكها من الصانع الألماني الكبير فولكس واجن، وإن شاء الله راح تعرفوا قصتي مع الفولكس واجن من خلال الحلقة. اخوي وليد، اول شيء بهالاجواء الجميله بحب اقول لك الله يبارك لك بالسياره، ما شاء الله نظيفه جديده السياره، ريحه الوكاله فيها، وهو حاط معطر غريب جوا السياره فمسوي اجواء يعني بتحس انه فعلا سياره نظيفه. يا جماعه الخير، خبرنا وخبر متابعينا عن قصتك مع الفي دبليو، من متى بدات وكيف تطورت؟ في البداية قصتي لما كنت صغير كنت دائما أحب السيارات وأعرف أنواع السيارات وأسمائها بمختلف أنواعها بمختلف المصانع والشركات وغيرها. حلو. مع الوقت صرت أقرأ عن أنواع السيارات، يعني بديت ألاحظ الفرق ما بين المصانع الألمانية والمصانع الأخرى. طبعا ما أقلل من شأن أي مصنع آخر، أكيد كلهم على عيننا وراسنا، وكل شركة لها تقنياتها وتقدمها يعني. ولما صار الوقت أني أمتلك سيارة، امتلكت أول سيارة كانت في دبليو. أي سيارة منهم؟ كانت باسات موديل 2008. 2008 باسات. وكيف كانت التجربة؟ بالعكس كانت يعني حتى لما امتلكت السيارة اقتنعت أكثر أن اختيارك كان صح. بالعكس يعني كنت مرتاح جدا وكان اختياري صحيح. وشو صار بعد الباسات؟ بعد الباسات بسنتين، بما اني انا احب السيارات السبورت، فكرت اني انتقل للمرحله اللي بعدها لامتلك سياره سبورت. طبعا انا ما كنت مقتنع في البدايه، او ما كنت حطيت في بالي موضوع الجولف. اخوي اللي اقنعني وقال لي خلينا نجرب تست درايف، نشوف نجرب. ما خسران شيء. وانا ما اقتنعت، قال لي انت ما خسران شيء، نعمل تست درايف. اوكي. عملت تست درايف، سبحان الله اول ما عملت تست درايف على طول بس لفه واحده ورجعت. اخوي يقول وين رايق؟ قلت له رايق الوكاله. وين؟ قلت له خلاص اريد السياره على طول. قال متاكد؟ قلت له متاكد ايوه. وبعد ذلك قررت اني اروح المرحله اللي بعدها واللي كان هي حلمي، واروح الجولف ار. اخذت الجولف ار. هاي كان في سنه كم تقريبا؟ هذه كانت في سنه 2013. كانت هذه اخر دفعه من الام كي 6 من الجولف ار. حلو. كانت اخر نسخه خلاص. حلو. طبعا نفس الشيء من ضمن الاشياء اللي ما ذكرتها نسيت، في الجولف جي تي اي رحت المرحله اني زودت السياره وكانت على ستيج 2. اوكي، ما ظلت ستوك يعني. لا ما ظلت ستوك يعني. ولسه مثل ما خبرتك السياره ما استمرت معي. فقررت اني امتلك الجولف ار. فلما امتلكت الجولف ار نفس الشيء، كان عندي نفس التفكير. وفي الجولف ار نفس الشيء، رحت على ستيج 2 بلس. اوكي، حتى الجولف ار. لما ظلت عندك الجولف ار؟ الجولف ار ظلت معي لمده 2.5 سنين. وبعد ذلك للاسف وصلت لقرار مصيري اني كنت اريد احقق احد احلامي اللي هو موضوع البيت. اضطريت اني ابيع السياره، وانا كنت يعني بحزم بالغ يعني. اولويات بالاخر الحياه. بالضبط، اولويات في الحياه ضروريه، ولكن اذا انت عندك اولويه المسكن هذا اهم. بالضبط. لك لعائلتك اكيد. فبعت الجولف ار عشان تاسس بيتك. اسس بيتي. وفي ذيك الفتره لما بعت الجولف ار ما طلعت من الفي دبليو فاميلي، ما رحت بعيد، فامتلكت الجيتا موديل 2010. يعني تقريبا يعني شوي وخلاص وتختم على كل اللاين اب تبع في دبليو. بالضبط. ولمتى ظلت عندك الجيتا؟ ظلت معي لمده 2 سنين لحد ما خلصت مشروع البيت واستقرت الامور معي. الحمد لله البيت صار جاهز. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. طيب الله يجعله بيت عامر دائما. امين. تسلم حبيبي، تسلم. فقبل 4 شهور بالضبط الحمد لله كانت رسلت معي الامور. ايوه. وكانت العوده الكبيره بالنسبه لي اني ارجع للفي دبليو، وهذا المره مع التيجوان آر لاين 2019. طب ما انت بتحب الجولف، ليش رجعت للتيجوان؟ انا احب الجولف بالضبط، انا احب الجولف، لكن بما ان عائلتي توسعت وانا اعتبر الفي دبليو من جزء من عائلتي. اوكي. فهي لازم تكون نفس الشيء، تكبر معي مع تقدمي في السن وكبر عائلتي،
فهي تكبر معي على حسب احتياجاتي. انا شايف 2 بيبي سيت بالضبط. محطوطه وكراسي الاطفال 2. بالضبط، هذا احد الاسباب اني قررت اني اخذ التيجوان، لان الحمد لله الله سبحانه وتعالى رزقني بتوأم بنتين. ما شاء الله تبارك الله. فلذلك انا احتاج مساحه. امين امين. ما شاء فنحتاج مساحه يعني 2 سيت مثل ما شايفنا في الخلف، ونفس الشيء احتاج يعني في الخلف مساحه. في صندوق الخلفي في الصندوق مساحه الخلفي مساحه للعربه والاغراض والاغراض والشنط وكذا يعني. ما شاء الله. وانا من النوع نفس الشيء اللي ما احب السيارات الكبيره جدا، احب السيارات اللي هي تكون مناسبه. فالتيجوان بالنسبه لي بما انه يعني من ناحيه المحرك من ناحيه الجير بوكس قريبه جدا من الجولف. هي تقريبا نفس الفكره. بالضبط، هي نفس الفكره بس اوسع وارفع شويه، يعني مساحته مرتفعه شويه اكثر. فهذه كانت يعني الخيار الافضل بالنسبه لي. وعمري ما فكرت ابدا يعني اني اروح في شركه ثانيه او اشتري اي سياره من ماركه اخرى او مصنع اخر ابدا يعني. انت حاسس الفي دبليو ماشيه معاك باي مرحله عمريه؟ بالضبط. ليش؟ لان انا بالنسبه لي احس ان الفي دبليو وانا اسوقها احسها هي مصممه خصيصا لي، من ناحيه الستيرنج، من ناحيه الكراسي، من ناحيه المساحه الداخليه، احس ان هي مصممه خصيصا لي انا. بما انك انت من عشاق التعديل، عدلت الجولفات اللي كانوا عندك، نعم. هل ممكن نشوف التيجوان راكبينها اليوم معدله؟ ممكن طبعا، ليش لا؟ ما مفكر اني اعدل من ناحيه المحرك وغيره. لا، تفكيري في الوقت الحالي تعديل خارجي فقط. انا كذا اصلا السياره مقتنع بيها، ما احس ان هي محتاجه اي زياده، بالعكس. بس يعني شغف عشان تكون مميز اكثر. اكيد، لا تنسى ان هي يعني ارلاين، فهي مميزه، فيها بودي كيت، فيها كل حاجه، ما ناقصنها اي شيء ابدا. بالضبط. يعني هل انت من النوع اللي ركزت ان ار لاين، ولا خلاص انت قلت لهم والله اعطوني فول اوبشن وخلاص، ولا انت عارف شو الار لاين اللي يختلف عن الفئه العاديه؟ لا طبعا انا عارف الار لاين، دائما امتلكت الار لاين، وانا بالنسبه لي الار لاين هو يعني انت تقريبا عندكم في عمان اعتقد فرق السعر الار لاين عن عادي يمكن 20,000 ريال سعودي تقريبا، عن اني اخذ نسخه عاديه او اخذ الار لاين. يعني احيانا يقول لك واحد ليش اخذ عشان بصمه ار لاين ادفع 20,000 زياده؟ قول لهم ليش. طبعا هي ما بس فقط عشان بصمه الار لاين، لا هي مثلا من ناحيه الجنوط هنا اكبر، تمام، فهذه يعطي ثبات للسياره اكثر، وزن للسياره اكثر، ثبات اكثر. كذلك البودي كيت مختلف تماما، شكلها جميل الار لاين، شكلها سبورتي اكثر، تمام. فهذا نفس الشيء يعني من ضمن الحاجات اللي تميز الار لاين عن يعني بالضبط. وكذلك نفس الشيء من ناحيه قوه السياره، اكيد، من ناحيه العزم السياره، من ناحيه داخليه السياره، من ناحيه الشاشه، السيتس، كله يختلف. فانت لو بدك تسويه بمكان خارجي كتعديل حتدفع اكثر من 20,000. بالضبط اكيد. بالضبط. طيب اخوي وليد، وين حتودينا اليوم بهالاجواء الجميله ما شاء الله؟ طيب دامكم انتم اصلا ما شاء الله يعني حظكم حلو، وجيتوا في جو جميل جدا الحمد لله رب العالمين. يعني هذه اجواء استثنائيه نحن ما دائما نشوفها هنا، خاصه الحمد لله في مسقط يعني. اي نحن حابين نوديكم اليوم على مكان في تجمع بسيط، عدد بسيط من الفريق من في دبليو كلاب عمان. في كلاب عمان ما شاء الله عليكم. طبعا احنا تمنينا ان العدد يكون اكبر، بس الحمد لله يعني هذا العدد اللي موجود. يعني طلعه بسيطه حاليا بسبب الاجواء الجميله. يعني انتم تستاهلوا اكبر من هذا العدد، بس تسلم، بارك يعني الله في نهايه هذا العدد ونعرف احنا مقصرين يعني. لا والله ما قصرتوا، والله العظيم ما قصرتوا. اهل نخوه وكرم وضيافه وابتسامه ما تفارق وجههم، والتعامل الطيب معروف عن اهل عمان. الله يخليك، تسلم. الله يبارك فيكم جميعا. الى تجمع صغير بهالاجواء الجميله. أخوي وليد، شكرا لك على هذا اليوم الجميل في الأجواء الجميلة، وشكرا أيضا لجروب في دبليو في عمان على الطلعة الجميلة، وشكرا لأخ منتصر مدير الجروب على التنظيم الجميل والتنسيق والتصوير أيضا. وعاشق في دبليو أصيل، شو بدنا نقول للناس عشان تصوت لك؟ طبعا اللي بغيت أقول أن لكل شخص له قصة، وأنا قصتي مع الفي دبليو طويلة وراح تستمر إن شاء الله، وكانت بدايه بحاجه صغيره بالجولف، وطبعا الفي دبليو كبرت معي مثل ما كبرت معي مع العيله، واتمنى ان قصتي تعجبكم يعني. ان شاء الله يا رب، بالتوفيق لوليد، وان شاء الله بتكبر العائله اكثر ونشوف معاك الطوارق والتيرمونت. لا تنسوا يا جماعه الخير تصويتكم ضروري جدا، لان تصويتكم راح يدخلكم السحب على الفوز بسياره في دبليو باسات 2020 جديده زيرو، راح تكون من نصيب واحد من المصوتين ان شاء الله. ادعموا كل الشباب وبالتوفيق للجميع، ولا تنسونا من اللايك الشير والسبسكرايب بكل مكان. احنا معاكم ونحو شعارنا الدائم للعالميه باسم العرب مع عرب جي تي. السلام عليكم.